زاوية وادي فرن اللي كتعتبر من أجمل المناطق السياحة بالأطلس المتوسط، هو منتجع سياحي رباني اللي كيمتاز بطبيعته الخلابة. زاوية وادي فرن تابعة لجماعة الترابية لوادي فرن، كتبعد على مدينة أزرو ب 45 كيلومتر، تقدروا تخيموا فيها. الناس ديالها مكرمين ومضيافين، ممكن تحجز الأوتيل إلا بغيتي تطول فيها، وكتعتبر من أهم المناطق السياحية الرائعة. يلا معايا باش نزوروا هاد المنطقة هادي ونكتشفوا طبيعتها الخلابة. Yes، اليوم كنتلاقاو هنا في زاوية فران، والله العظيم الا واعرة بزاف. غادي تشوفوا شي حوايج، شي فيديوهات هنايا على زاوية فران، شي حاجة impeccable. يلاه باش نشوفوا زاوية فران مع هاد الغار هذا قداش تا هو، ما عرفت شنو كاين فيه. نمشيو ندخلو نشوفوا شنو فيه لداخل. انت تشوف، شوف على غيران كي داير. زعما صراحة الزاوية فران واعرة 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 بزاف، لا الماء ديالها ولا حتى هاد الغيران هادو كي دايرين. ولا اتصور اصاحبي خرج شي عجب هنايا. هاد البلاصة هادي داز فيها الماء وداز فيها عوامل مناخيه بزاف، داكشي علاش كتشوف الحجر كيفاش داير. سبحان الله العظيم. غار اللي كيكون في طنجه سميتو غار هرقل، وحتى حنا راه عندنا هنا في الزاوية بحال داكشي، ولكن كيطل على الغابة والخلا. الزاوية دي فيها واحد المنظر اللي واعر صراحة، رائع رائع، واحد الجو زوين والله العظيم. كتشوف هاد الغيران هادو كيخلعو داكشي، سبحان الله العظيم. كتشوف هاد الغيران هادو واحد الديكور اللي واعر. تصور دابا يطيح هادشي ومدة وهاد الجبل كاين هنايا، زعما يطيح ما يمكنش. ديكور زوين صراحة. شوف هداك مور راعي الغنم، دابا هو مور العصر كيدي النعاج ديالو تمايا، كيلقاو الضليله او التبرده ديال هاد الجبل. هنا واعرين والله العظيم. هذا المنظر هذا كيستحق الزيارة بزاف. زاوية فران ما معروفاش في المغرب، ولكن خصها حتى تعرف. ال château ديال الزاوية فران، القادوس هذا فين جا بالضبط والقادوس فين مشى. دابا داخل حتى العين ولا ما عرفت فين واصل هذا. صراحة الشلالات هنا واعرين. عجبكم هذا الفيديو هذا وشفتوا معنا هاد المناظر الخلابه الزوينة صراحة زاوية ايفران. mais صراحة هاد البلاصة كتستحق الزيارة، بغيتو تجيو لهاد المكان هذا الرائع جدا. وصلنا لنهاية الفيديو، يلا السلام عليكم، ما تنساوش like لهذا الفيديو.